السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله، الذي اكيد سيزيده نورا الليله بفضل ابداعات البارسا والبايرن على الاراضي البرتغاليه في ربع نهائي دوري الابطال بصيغه مباراه واحده على ارض محايده ودون جمهور، ولكن بقيمه واهميه كبيره جدا للعملاقين البافاري والكاتالاني، الفريقان المتوجان باللقب من اصل كل الفرق التي بقيت في المنافسه، البي اس جي، لايبزيغ، المان سيتي وليون. وهذه تشكيله فريق البايرن مونشن في هذه الأمسية بقيادة ليفاندوفسكي ومانويل نوير، كيميش، ديفيس، ألابا، بواتين، غوريتسكا، تياغو، جنابري، ميلر وكذلك بيريشيتش. في حين فريق برشلونة في هذه الأمسية سيخوض مباراة الموسم بتيرشتيغن في الحراسة، سيميدو موجود في الرواق الأيمن، جوردي ألبا في الرواق الأيسر، بواتين وليو ميسي. أنا أنتظر في مواجهة بين بواتين تنطلق على جانبنا روبرتو بابا خطيرة أرضية والله يا ميلر وجول بابا جول توماس ميلر، جول للبايرن الدقيقة الرابعة من انطلاقة المباراة. هذا الذي قلت لكم عنه مبرر، هو هداف، لقطة سريعة ورائعة وبارعة يا سلام. ميلر يسجل 3 أهدافه في دوري الأبطال. الانطلاقة من بيريشيتش على الجهة اليسرى لم يكن في وضع التسلل. الكرواتي تسلل كرة خطيرة ودخل كرة جول ودافيد ألابا يسجل للبارسا على البايرن. انطلق جوردي ألبا ودافيد ألابا في البايرن. يجب أن يكون هناك من يعبث بالبايرن. زمان منذ 5 سنوات ميسي فعلها بالعملاق بواتانغ، وهذه المرة جوردي ألبا يفعلها بالبايرن، وهذه المرة دافيد ألابا يفعلها بالبايرن. جوردي ألبا لشقيقه دافيد ألبا وليس شقيقه طبعا. الكرة في القائمة الثانية راح سيميدو بابا خطيرة وجول. ترجع لميسي على الجهة اليمنى، يرفع كرة خطيرة عن طريق المدافع ديفيس، يستلمها ديفيس وكليمون لونغلي يتفوق من هنالك على مين؟ على غوريتسكا ام على ميلر؟ صد مانويل نوير وكذلك شتيغن وخطيرة يا ليفاندوفسكي على التانج، يرجعها بالراس لجنابري، ضاعت الكرة وراح ليفاندوفسكي وبيكي، كذلك جنابري، هيل الكرة ليفاندوفسكي، والآن الركنية تنفذ من كيميش بالراس من غوريتسكا، إراقة كورتو يرفعها عالية الراسية وبيكي، سيكون رد فعله في النهاية. الكرة مرفوعة تيرشتيغن يخرجها ليو، دخل ليو يلعب من هنالك ناحية جيروم بواتينغ. هل بإمكان الجول؟ هو الجول التسديد، جول بيريشيتش يسجل الثاني في الدقيقة 22. يا سلام على البايرن، يا سلام على هكذا لقاء تخطئ تدفع الثمن. خطأ فادح من سيرجي روبرتو، جنابري اختفى وسرقها وانطلق. يا سيميدو، يا سيرجي، يا روبرتو، اختفى جنابري ومررها على يسرال لبيريتشيتش وجول على الجهة اليمنى. سيرجي روبرتو، يبحث عن المنفذ، يرفع كرة خطيرة، ترى ميسي يرفع كرة خطيرة وبيكي مرة جيجي جول راحت جنابري بالله عليكم، هل هذا بايرن؟ نعم بايرن بالثلاثة يضربون البارسا بعد 27 دقيقة لعب. يا له من بايرن ويا له من بافاريين ويا له من ألمان ويا له من سيناريو. 3-1 يا سيتيان من هنا مباشرة على دارك إذا خرج بره الفرق التي سبق لها تتويج كارثة. يا ليفاندوفسكي، يا ليفاندوفسكي ما زالت عند كيميش الرابع.
اخرج من ارضيه الميدان. بالاربعه ضربوك البايرن في 30 دقيقه لعب. هذه لعبه تاع بلاي ستيشن وليست حقيقه ولا واقع، ليست حقيقه ولا واقع. هذا الذي نشهده لانه من وحي الخيال. البايرن العملاق بالاربعه يضرب برشلونه بفريق اصاغر. نعم هكذا. كيميش وميلر وجول. جوردي ألبا مثل ما جاءت ناحيه سواريز والكره تروح في الركنيه، ومعتقد بانه مستحيل. ميسي نفذ الركنيه، الراس من هنالك سواريز سيميدو ودافيد ألابا. ملعب الضوء ميلر. يا بيريشيتش. يا بيريشيتش. ميلر في عدد المباريات اللي يلعبها في دور قبل دافيد ألابا وانطلاقه من هنالك وبواتينغ ومانويل نوير. جيروم بواتينغ. كيميش على جهه وجنابري على جهه اليمنى. كيميش وميلر والتفوق من ارتورو فيدال. تلعب في اتجاه روبرتو وسواريز وبين احضان الحارس نوير. سواريز. كيميش كره هايله في العمق. غوريتسكا ميسي كره صعبه داخله خطيره. الخامس يا سلام. وضعية تسلل ينفذ من ميسي وبوسكيتس لم يقدر من امام جنابري. سواريز وجول. سواريز وجول. الدقيقة 12 سواريز يعيد الامل لبرشلونة. 4-2 صارت النتيجة الان. لعبة رائعة من ليو في اتجاه جوردي للويس. سواريز يراوغ بروعة هنا. ملاوضة رائعة جدا. سواريز باليمنى يراوغ وباليسرى يسجل من امام جيروم بواتينغ. يا جيروم وين ارسلك فوزو ديفيز. دخل اليكم من النافذة الى المطبخ. نعم دخل الى مطبخ برشلونة وجاء كيميش وسجل الثاني. الذي فعله الفونسو ديفيز يبقى في التاريخ. يا سيميدو ماذا فعل بك الصغير الكندي من هنالك. بالملاوضة راوغ كما تمشى وكيف مشى ودخل وانطلق. توغل امام الجميع. فدخل ليو ميسي تولف جريزمان وكأن البايرن وميلر وبابا وكومان بالراس ومازال كرة أخرى رائعة كاد يأتي من ليو ميسي. البحث عن سواريز. ترجع له ليو ميسي مرة ثانية. محاطبة 3 لاعبين يستفيد من خطأ يصفروا له حكم المباراة. كان قريب ميلر. هاي الكرة كوتينيو. ليفاندوفسكي بالستة يضرب برشلونة في نهاية المطاف يسجل. هل كان في وضعية تسلل أم لا؟ هايلة من كوتينيو. هايلة من ليفاندوفسكي في التايم الثاني. بتسلل شوية. بتسلل ليفاندوفسكي في هذه الكرة وإلا كان سيكون السادس. اللعبة من فيليبي كوتينيو. كوتينيو جول. 1 2 3 4 5 6 و7 بالسبعة و7 أرواح. البايرن يضرب البارسا. يا سلام. ختمها وأنهى كوتينيو. لو كنت في مكانك يا سيتيان ليس فقط أذهب إلى بيتي بل لن أعود إلى برشلونة. لن أدخل منطقة كاتالانيا بعد اليوم. ترى ومازال يزيد ومازال بالراس. كوتينيو بالثمانية. سلام. هل تسمعون ما أقول؟ 8 أهداف مقابل هدفين للبايرن أمام البارسا. نتيجة تسقط رؤوس وليس رأس واحد. نتيجة تقلب موازين برشلونة وليس ميزان الكرة العالمية. نعم هذا الذي يحدث أدهش حتى هانس ديتر فليك مدرب البايرن. إن الله وملائكته
تصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.